ربي، واش شفتوا داكشي اللي وقع البارح؟ هذاك الولد ادم بن شقرون، الام ديالو تعرات على الناس وطنجة نايضه روينه في دربهم. ويلي ويلي ويلي، اش هاد الحالة وصلنا ليها؟ واش هاد الشوهه وصلنا ليها؟ عباد الله، عباد الله، راه digital، social media، اي حاجة كتخص ال digital راه فرضت راسها بزز علينا، بزز على ولادنا، بزز. لا تعياي تقولي تحيدي التليفون، تقولي تحيدي، ضروري شي لقطه، ضروري ولدك وبنتك يكابتيو شي لقطه. المهم راكم نتوما عارفين ادم بن شقرون والام ديالو، الله يهديهم، الله يعفو عليهم، الله يهديهم. عندنا وليداتنا ما عرفنا ربي، تنطلب سيدي ربي يبتلينا بالخير، يا ربي احفظ وليداتنا ويبتلينا بالخير. قسما بالله العلي العظيم ما بغيت نعايرهم، ما بغيت نتشفى فيهم، لانني انا مازال في الدنيا انا عندي وليداتي، تنطلب ربي لهلا تبتليني تا انا بحال هكا. يا سيدي ربي، يا سيدي ربي. اش غادي نقول لكم؟ نتوما عارفين ميامات الدوري الخليجي وداك التخربيق وداك الشيء، كانوا كيوصلوني فيديوهات، وصلوني وراق، وصلوني بزاف، وصلوني شي حاجة ديال مو كانت دايرة ليه الوكاله، داير ليها الوكالة وشي حوايج. المهم بزاف ديال الامور، ما بغيتش نهضر في هذا الموضوع، تنقول الموضوع ما همنيش، رغم انه همني لانني انا عندي ولاد، لان ال social media تؤثر، لان هذاك الولد يقدر ولدي شاد تليفون واخا نعطيه ليه 5 دقائق يطيح فيك، كتكون شي غريزة مخبيه. الله يستر، الله يستر. انا كنبدا براسي، كتكون شي غريزة مخبيه حتى كتبان، حتى كتنوض. اذا انا ضدك ولدي، ما غنقولش لك حاشا واش تكون ولدي، ضدك، انا ضدك. زادت كملاتها الام، الله يا اختي، الله الله يا لالا الله، انت واخا يكونوا غادي نوض ما عرفت اش نديرو، غادي تصب عليا الفلوس كي الشتا. الله يا لالا الله، انت خرج لك العقل. كنا في الود وكنا معاطفين معاك وكنا كنقولوا انت عطاك الله هاد الوليد، ابتلاك الله بهاد الوليد، سير اخويا. كي كيقولوا لا افسد مع اليهود وخلي الجيران شهود، سير بعد من ماشي تنجريو عليك، ولكن ابتلاك الله، سير ستر راسك، دير اللي بغيتي، الله يعاونك بينك وبين اللي خلقك، ستر راسك. ولكن الناس راه c'est normal، المغاربة راه حنان وفي نفس الوقت راه ما كيحملوش اللي كيستفزهم. وانت يا ميمتو اللي كنا كنظنوا فيك الخير وتعاطفوا معاك الناس وقالوا الله ابتلاها بداك الولد، الله يكون، وتعاطفوا معاك وكنا كنشوفوا كيفاش انت كنتي ضدو. في الاخر كلشي داك الشيء افلام. دابا تعريتي اختي على اللاص، غنقولوا حرية شخصية ديالك، الله يعاونك، ولكن علاش كنتي بفرارك وزوينه وانتي احسن مني، انا معريه شعري انت كنتي فنه. رغم ذلك ابتلاك الله بداك الوليد، مشى في حالته، شي قلت هو زبلها. لاش ال social media؟ لاش كتشهد فيك؟ لاش هاد الزبل والويل؟ صافي دابا خرجت لهم الجمعيه. انا في الاول قلت كنت كنقول شوف، انا عزيزه عليا مدام بقالي، ماشي خوف ولا بصح انني انا كنت فيها شي حاجة انا نعطيها الراس، ولكن كان تنشوف هاد الامور اللي غاديين فيهم ديال هاد الشوهه ديال ال social media مزيان، عجبني الحال. صوت الجمهور، صوت الناس كيجيني بحال هكا. ولكن في قضية ديال ادم شقرون قلت علاش دخلات فيهم صراحه؟ ولكن من جيت نشوف وجمعت مع الناس لقيت فعلا تيقول لك اسيدي هذاك الولد كيخرج ال social media بديك الشوهه وداك العكورات وداك الويل الكحل، ما بقاتش حياة شخصيه، وليتي كتمس حياتي، لان فعلا digital فرض راسو علينا بزز. واخا تعطي لولدك غير 5 دقائق التليفون، ضروري يطلع ليه بحال هذاك الوليد. راه لا اله الا الله، راه كاين تاثير، شحال قدك ما تحضي. لهذا قلت انا فعلا هاد الجمعية خصها تنوضيهم، حيدوا علينا زبلكم. سير لا لا لا، عجبك داكشي انت ولدك، تصورتو تصويره، حطيتو شي post، حيدتي الفولار، عكرتي، بغيت ترجعي راسك صغيره، دبري حياتك الشخصيه، هذه حياتك الشخصيه. ولكن الفعيل ديال ان القنانف واللايفات وهادي وفيديوهات كيتسربوا، هو اللي كيسربهم، والشوهه، لا خاصو هادشي كيمسني. كيمس فلانه، كيمس فلانه. اذا خصكم تعاقبوا، كتشوهوا، خاصكم تعاقبوا. هادشي كيشوه الصوره. ما تقولش لي لا، هو لا يمثل المغرب. ملي كينوضوا يعايروا فينا مغربي، صافي هز البلاكه. فالبارح ناضوا هجموا عليهم الناس، قال لك اسيدي الجيران ما كيخليوناش نعسو، قال لك كيبقاو في اللايفات من الليل حتى الصباح 11 تاع النهار، الطليب في التيك توك، الغوات، داك التخربيق، داك الزبل. هجموا عليهم البارح الناس وناضت الام خرجات وتعريتي. غنخلي لكم شوية من الفيديو ونرجع. ايوا زعما طفرتي ربي دابا اختي من تعريتي وهاد الشوهه، زعما اشنو تقويتي عليهم بالعرا وانتي ام وعندك وليدات امانه، وليدات امانه، كتبقي انت المسؤولة الاولى والاخيرة على دوك الوليدات. وانت نديرو حنا شفنا وشهدنا والله على داكشي، كان افلام ديال الحرب اللي دوزتيها مع ادم، انا ما بغيتيش لهاديك الطريق وما بغيتيش بزاف الحوايج، كنتي شاكه فيه. وهذوك الوليدات اللي عندك، ها شنو غدا تخرجي البنت وشي حاجة اخرى؟ راه هادشي لمصلحتك. راه ملي كتشوفي هاد الناس خرجوا ولاو ضدك، نراجع نفسي، راه شوهتوهم في الدرب. حنا ما هضرناش، شوهتونا في المغرب. شوفوا غير الدرب وناضوا ليكم، تولي غادا في السوق يعيروك. ما كايناش حرية شخصية في هاد الامور. راه مادام كتمسي كتسمي مغربية كتسمي، راه كيما ما نبغيوش اللي يعيروك ويسبوك، كيما يبقى فينا الحال، كيما ما نبغيوش تشوهي بينا لهاد الدرجة. راه كاين بزاف الناس كثار منك عندهم الخيخ المخيخ، قسما بالله كثر منك، وساترين وساكتين وميكين بولادهم. شتي هذاك اللي مشى عنده ادم وسرقوه ما عرفت اشنو، راكم راه شافوا وساتر راسو، ما كيعرفوا كاع شكون هو، ما مشهورش. الله يعفو، الله يعفو، ما نتشفى في حد. عندي ولادي ما نتشفاش، ما بغيتش ربي يشوفني، اللهم لا تبتليني في ابنائي. الله يعفو. اما كاينش اللي كيقول لك لا ويلي انا ما نخليش ولادي، لا ما عرفتي الوقت اش كيجي. الله يستر، الله يعفو. حاولي اختي تراجعي نفسك، حاولي تشدي داك الوليد بيديه، وإلا بغى يدير شي شوهه سير يمشي بعد، سير بعد. هذا دابا درتي 18 عام كنتي قاصر، سير اخويا لشي قنت، درتي شي زلة ودرتي شي مصيبة كحلة تستر، ما تجهرش بالدم ديالك وما تجهرش بالولاد في السوشيال ميديا باش الشهرة. الشوهه ما هي حتى شهره بالويب، تم غادي يعيروك، لا خدمة تخدم. دابا حتى انت يا موزتي كملتي، ما عرفت كي كيقولوا لها دخل الجامع بلغتو، حشومه. حنا راه ما نبغيوش دابا الناس يشيروا عليكم بالحجر ويهرسوا لكم البيبان. انا ما بغيتهاش، بقاو فيا دوك الوليدات وبقيتو فيا حتى نتوما. حنا ضد هذا الشيء. يلتجئوا للقانون، يمشيو للقانون. راه كاينه الضوضاء، احداث ضوضاء في الدرب ولا في الشارع وما عرفتش داكشي، يديروا بانكم كديرونجيهم، يديروا بان القدوة السيئة، يديروا بزاف ديال الامور. انا ضد انهم يهجموا عليكم. حنا ما كناخذوش الحق بيدينا في هاد الامور اللي كتخص شخص اخر. ما بغيناش هذوك الوليدات يترعبوا، وانتي سبابهم، راه انتي الاولى والاخيرة امهم، انتي سبابهم. رجعي اتقي الله، الله ينعل بو هاد الفلوس، الله ينعل بو اشنو غادي يعطيك الشوهه، اشنو لا بنياتك غيتزوجوا اش خوهم مشوه، لانه بين حنا داكشي حنا غنتقبلوا نقولوا حرية شخصية، ما تبينهاش. راه مادام بينتيها ليا لولادي يولوا بحالك، ومادام بينتي ليا ولادي قدوة سيئه، راه نسيتيني، انتهات حريتك، انتهات حريتك. لهذا انا ما كنقولش غير جمعية ديال مدام بقالي اللي خصها تنوض ليك، جمعيات بزاف كتقولي لهم فيكم الجمعيات كنا بغيناكم، فاش كنتو بغيتوهم؟ فاش؟ جمعية راه ما غتنوضش، كنهضر على النزهاء، ما غينوضوش يفرقوا عليكم القفه هاكا اختي باش تعيشي. كاينين الناس فعلا اللي كنا نقول لهم فينكم الجمعيات قبل، فاش كانوا الناس محتاجينكم، شي مرة بغات تخدم، شي مرة كانت كتعنف من الزوج ديالها، وليدات كيتعنفوا بزاف ديال الامور كانوا هما غايبين، لومهم. ولكن انت ام وعندك mandat ديال راجلك وبخير وولدك تيطلع في التيك توك، سالينا من وليتو تتبينوا ديك الشوهه و بكل صراحة خاص يكون واحد الردع صارم قانونيا ليكم، قانونيا ليكم. انا ضد التهجم وداك الحجر وداك الشيء، راه بوليداتكم. ضد الناس اللي داروا داك الشيء يتعاقبوا ويمشيو يعني لواحد الطريقة حضارية قانونية ويديروا شكاية ويتسناو. قانون راه احسن مني وحسن منكم، غادي يعرفوا شنو غيديروا. دابا انت ملي غتم غادي الواكي وديك الحالة وداك الشعر وداك الشيء، اشنو؟ واخا هما ما غيديوش المظهر، كيشوفوا شنو كاين، شنو عندهم، خدمتهم، ولكن المظهر كيلعب دور كبير. من تخلي لي انت منافق لي قلانفو ويتخيل ولدو غيشوفوك، يقدر يدير بحالك، يقدر يتاثر ببنت. كتفكرش هذوك الوليدات شنو غيكبروا، فين غيقراو، شنو غيقولوا ليهم في مدرستهم، شنو غيقولوا ليهم؟ ما فكرتيش امهم. حاولي تهدني هاد الامور، لان راجع للموضوع ان شاء الله.